بالنسبة للناس اللي كيقولوا علاش انا ما تنساهمش في مصاريف ديال الدار، علاش انا ما تنساهمش في مصاريف المحامي، علاش انا غادي نقول لكم باللي كنت صغيرة درت واحد القناة اليوتيوب اللي درتها ليا ماما وبابا. اول خلصه ديالي انا عطيتها لبابا وقلت له بابا شوف الخلصة ديالي ديالك، خلصة الفلوس تنعطيها لبابا وما كنهز منها حتى شي درهم. امين حتى جمعنا واحد البركة شرينا بها طوموبيله، كرينا مشينا رهنا عاوتاني خدامين، وداك الفلوس فلوسي وفلوس بابا. ولكن انا تقريبا نقدر نقول كنت كنجيب من الاحسن في عمري 15 عام، يعني وانا صغيرة. ثاني ملي جات لبنى بقيت تنخدم وانا تنخدم، وكاع داكشي اللي تيجي تجي مليون تجي جوج تجي 3 تجي 4 تجي 5 تجي 6 كانت كلها انا تنعطيها لبابا، يعني بالرضا ديالي. داك الفلوس تنساها مع بابا حيت عارفاه ما كيضيعهاش. الفلوس ديالي ما كناخذش منها حتى درهم. عاد الا بغيت هكا شي مرة طاكسي، شي مرة كنشري شي حاجة فهمت. نهار قرر بابا غيدير محل، normalement حيت داك الفلوس كاملة النص عندي فيها، normalement نهار قرر يكون المحل بالسميه ديال يسرا الزهري ومحمد الزهري. هادشي ما كانش، كان ديال بابا، زعما بالرضا ديالي. هادشي كامل بالرضا ديال الانسان يخرج يوضح ويقول ها شنو ها شنو ها شنو. ماشي ديما السكوت مزيان، بعض المرات خصك تنوضي تهضري على راسك حيت راه الناس ما عارفاش كلشي. من بعد فاش صافي بابا دار المحل ديالو اللي فلوس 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 نيت اللي كتعدى 100 مليون، قلت له شوف بابا راه جا الوقت فين غادي نجمع فلوسي انا وفي بنتي فعلا خدمتي معايا الله يرضي عليك هكا اقسم بالله. قال لي عاونتيني ودابا فلوسك. انا فوقاش وليت نجمع فلوسي؟ من شهر واحد وليت نجمع فلوسي. كتخسري شوية كيبقى لك شوية، كنحاول انني ندير المستقبل لراسي بحال هكا. من نهار دخل بابا ويلي شنو غادي ندير انا؟ كنشوف ان لبنى كتخدم على قناة ديالها، كتدخل لها يعني المصروف ديالها باش نعيشوا مزيان الحمد لله، زعما واحد المبلغ اللي محترم اللي ما غاديش نتخصصوا حتى شي حاجة. انا هادشي اللي كنشوفو، وانا نهار اللي غادي نشوف خصنا شي حاجة انا كاينه. وتا بابا يعني مأيدني في هذه القضية، وحاجه ناقصه كنجيبها.